بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا ورتل القرآن ترتيلا. حامل المسك. بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا. حامل المسك تقدم ولفظنا البر فمن بالمزنقا. خلقت كتب جد كربا بفتح مخرج على الأول سبا. كبيرة خيس لدى الوافية فتبع خيس عند وقت. القاري آصف ضياء العصري. آلي والياء اليسين بانفصالي والوقت وعرف من تلاها. آلي في تحفة السمندية في تجريد الكلمات القرآنية. والوقف تام حيث لا تعلقا ولا كذا رياضة والأخذ والنفوى يعرفي. خمسة تعيسة للعلامة وللسمنودي إبراهيم. وهذا نظم جامع في تجويد القرآن الكريم. للسمنودي إبراهيم ابن علي كن به رحيما. فهو أسير تقديم محدثكم أحمد. قال عسير الذنب إبراهيم شخاصة السخ عنه يا كريم. أحمد ربي دائما مسلما على إمام الأنبياء محمد والآل والأصحاب وقارئ مجود الكتاب. قال أسير الذنب إبراهيم شخصة السخ يا كريم. شخصة السخ يا كريم. أحمد ربي دائما مسلما على إمام الأنبياء مسلما على إمام الأنبياء.
محمد والآل والأصحاب وقارئا مجود الكتاب قارئا مجود الكتاب وبعد فالتجريد ختم لازم من يترك التجريد فهو آثم لأن ربنا به قد أنزل وبالتواتر إلينا وسلام وبالتواتر إلينا وسلام وقال آمرا به مؤكدا ورتل القرآن يا لجودا ورثناه كوفه والابتداء وذاك في كون علي وردا وذاك في كون علي بردا وقد يدين القول لحسنا ولا يعود اللسان لحنا ولا يعود اللسان لحنا ولا يعود اللسان لحنا ولا يعود اللسان لحنا ولا يعود اللسان ولا يعود اللسان لحنا. باب التجويد كل حرفين وحده إتاه كل حرفين حقه مستحقه من وصفه وحكمه ورده لأصله اللفظ في نظيره كمثله بلا تكلف ولا تعسف في نطق بعد اليسر والتلطف وحكمه فردا كما تأثر كفاية علما وعين عملا والحذر والتدبير مع التحقيق مراتب كل على التحقيق وقيل والست تدبر وأتل وحققا واكسر بقدر من فاصل وجادت الأدغام بالميزان يعني وعزي الحموس والهاكان أركانه معرفة المخارج كذا الصفات ثم أحكام تجي ولا كذا رياضة والأخذ عن أفواه عارفين وخمسة تعيسة باب معنى اللحن وأكثر اللحن قسمان جلي وخفي كل حرام ما خلاف في الخفي أما الجلي هو مبني غير ثم الخفي ما على الوصف ترى واجب شرعا تجنب الجلي وواجب سلعة ترك الخفي اللحن قسمان جلي وخفي كل حرام ما خلاف الخفي ما الجلي وهو مبني غير ثم الخفي ما على الوصف ترى وواجب
وواجب شرعا تجنب الجليل، وواجب سلعة ترك خفي. باب الاستعاذة والبسملة. إن شئت تتلو فاستعذ والتجهرا بسامع كما بنحو ذكرا. إن تزد أو تنقص أو تغيرا لفظا فلا تعد الذي كذو إن شئت تتلو فاستعذ وتجهرا لسامع كما بنحو ذكرا. والندو مشهور في الاستعاذة، وبسملا بدنس وبرات، وخير الباد بأجزاء السور، والجابري في براءة الحذر، واكتعف فأربع في أولي كل، وفي الأجزاء ستا تنجلي، وبين أنفال وبين توبتي تثبسكتا وتل بلا بسملتي، وبينما سواه مقطع والسنين جميعا أو ثلثانيا بلا ولي. مخارج الحروف والحركات الأصلية. أترب والجميع والمبرد، وابن زياد وابن كيسان يدعو، والشاطبي وسيبويه والمآد، أهب الهليل وهو المعتمد. يوم الحال كون اللسان جوفه، والشفتان هكذا والفم أما الكل هازفن رجبلاك، مفردة وغير هذه مشترك، والجوف منه خرج مددها، والخلق من نكساه همة فها، والعين من وسطه فالحاء، والغين من أدناه ثم الخاء، وجاء من أقصى اللسان الكافور، ما وهي هذه الكافور، والجيم فشين وياء من وسط، والجيم فيشين فياء من وسط، والضاد من خافته بعد الله النظر، ما هو الرأس من اليسر كسر، أسوأ لم يمنع منهما نذرت، واللام ودناها لإخراجك، ما لسد الزاهك حتى ذاهكي، ليكسر ذات تحتنون من طرف داناه راي، للمتفرزار حرف، والتاء فالدال فتى منه، ومن عليا الثنايا من وصولها سكن، والصاد والسين فزايد تتلى، منه مصاحبة فهي سفلى، والزاء والزال فساء خرجت منه، ومن أطراف علياتات، والفاء بها ما بتن
سفلى الشفتين والباء فميم ثم واو نسبتي بالشفتين ومن الخيشوم غنة نون مطلقا والميم والضم كالواو والفتح كالألف كالألف كثرك الياء بمخارج عرف ولن للحروف جار أسلا أوكس ذا وكل أصل وهي للحروف جار أوكس ذا وكل أصلا. باب ألقاب الحروف. وأخرج المد إلى الجوف وجمعت هكذا إلى الهواء نصبت. وأخرج المد إلى الجوف وجمعت هكذا إلى الهواء نصبت. وأحرف المد إلى الجوف جمعت وهكذا إلى الهواء نصبت. وأخرف الخلقية خلقية والقاف والكاف مع نحوية والجيم والشين والزاء ذكبت مبادئها شجرية كما ثبت. واللام والنون وراء ذكية والتاء والدال وتعلت عيا. وأخرف الصفير كل أصلية والذاء والذال وثالث عيا. والفاء ميم باء واو سميت تسمية فتلك عشر أتت. باب صفات الحروف اللازمة المشهورة. جر ورف واستفعال منفترة عصبة وضدها سينتظر. فلم تفي فالدر شاذ سكان وشدة أجدت ككتب جميات وبين شدة ورخل وشدة أجدت ككتب جميعات وبين شدة ورخل لنور وخص بعض كبر اشتعل استتر. والرمل ترسل كل تبر مطلقا واللفظ البر فمني مطلقا. وخلق الكتب جد وكربا بفتح مخرج على الأول سبات. كبيرة حيث لدى الوافية قتله حيث عند وقف شددات. والهواه في مد للحفاظ صعد عشرين وزاية الصراط. والأمور انهرفا كررا وغن في نور ومن بعدها. وشددا فأدغما فأخفيا فأظهرا هركا وأقدرا بألف لا فيه كما ثبت. خمس مراتب بالله واستتلاها وعدا وفي الشيك فالشيك ملاها. وإن يكن مسكرا فبينوا حيث ما شدد فهو أبين. باب تقسيم الصفات. زعيمها أنتم ورح وخفابيل فتاه واستفعال عارفا وما سوى واسمه
الملك والعصمات والبينية باب تكسير الحروف ومن أحرف الهجاء ضادوا باقى مجيم داروا دارا صادوا وطا وضع وزعيف سين نار وزاي تابعد شين كذاك هرف اللين هاء كافها والمد مفها السنون أزعفها والوسط هم الغين ما لم أتت والميم والنون الهمزة وصلت باب صفات الحروف العارضة إخفاء إدغام وكر وكذا إخفاء تفسير ورد الحذاء والمد والكسر مع التحرك وأيضا السكون مع التترك باب التركيك والتفهيم حروف الاستفهام ختم مرككي والعلو فحم سيما في المطبقين حروف الاستفهام ختم مرككي والعلو فحم سيما في المطبقين الله فيك طائف فصلى وقربة فلا تذلا والمتولي في السكون فالسلام مثل مفتوح ومضموم تلا ثم سكون بعد كسر جعلا ومن يفخم راك إخراج فلا واللام في اسم الله حيثما أتت من بعد فتح ضمة والرضا والراء رككت إذا ما سكنا من بعد وصل كسرة تأصلت ولم تكن من قبل الفتح استعلا متصل ورق فرق أعلى ورككت مكسورة وفحمت في الوقف وهو راجع إذ كسرت ما لم تكن بعد سكون يا ولد كسر وساكن استفعال فصلا ورك نحو يسر أسر أحرى كم كتري ما نذري أكس مصرا والروم كالوصل وتتبع الألف ما قبلها فاللبس في الغن ألف باب التخزير والتخسير إياك أن تفخم المرققا إياك مع مفخم قد اتقى فأتهر المغذ اثنتنا نكسا أنت كلا الله أذاها هسهسا لا تفتلس نحو ولن يتركم وجيلتي بيده يعيدكم ومن الأشباه يصحبون
فكروا نذر تحسنون سر شرب أثر وأثرت نذر نذرة المنذرين ليست الذل مركوم التلاكم مهزورا نصر نسى نسير مستورا واحرص على الشدة فيك شرككم وتتوفى وأتت فتنتهم والجهر والشدة فيك الفجر والهج يجبان بالهب السابر كذا السكون لا تضيع سبهما تهوى من قبل وإن تقاي تبع والكس ليس من خيس تستدل دل الخيف يلتباك ما تلق فيه ولا تبالغ في سكون الزالي عين وزاء وسكنيا والدالي عين وذا وسكنيا والدالي وسفها عنك جباههم لها لا سيما مسهل نبرها وميز الضاد من الزاء تجي بالاستطالة لها والمخرج وفي التلاكي كيعظ الظالم أوضد ظهرك البيان لازم عاد كتم لازماهما إلا بدم شفتين هما واحذر من النفي بصوت يمتزج إنه في الوقف أولى بالحرج واكسر إلى الضاحك في المكسور من نحو يملكون من كتمير وبين التشديد منك الهك الذل وهو فيك يتولى الله جل واو من معنى جل من أجمل ثمانية تتلو باب المتماثلان والمتجانسان هما المتقاربان والمتباعدان إن يجتمع حرفان هتا فاهما حي على الظاهر فيما كسما فمتماثلان يتحدا في مخرج وصفة كما بدا ومتجانسان تطابقا في مخرج لا صفات اتفقا ومتقاربان حيث فيهما تقارب لو كان في أيهما ومتباعدان حيث مخرجا تباعدا والخلف في الصفات جاء وحيثما تحرك الحرفان في كل وسمي بالكبير واكتفي وسمي بالصغير حيث ما سكن أولها ومطلق في الأكسيان باب الإدغام أول مثلين الصغير غير مدغ ولا كسكت مالي هسد والجنس منه الدال والتاء مدغمة التامال للراك وهي فيهما وإذ بذا وكم
والباس ولزم القرب إدغام نخلكم يتم والنون فيما لك لا تمنى أشحمه مدغما وأخفينا. باب تقسيم الإدغام. باب تقسيم الإدغام. لا نبذ يبقى واسم المدغم وكمل إن هذا كالنبي. زانكس إن يبقى واسم المدغم عنكس إن يمهى ذاك اليولم يعلم. باب نون ساكن والتنبيه. نخل في الخلق أن ينوى وإن يعملون أرض عنهما من كلمتين ما غني دون ونون ما ياسر بالإظهار هل وإن باكين أخفي عنكما وقال بالإظهار عند أولين كم كرم الإدغام دوما في الرتعين والواو ستنكر كنت ما ذهبتنا ولا جميلا ويخشى الشريف دافئ والشريف دافئ. باب الساكنة. وأخفي أهرا عند وأدغما في الميم والإزهار مع سواهما. وأخفي أخرا عندما وأدغما في الميم والإظهار مع سواهما. باب العلامات السواكن. أنذر يدك وخف حكيمه أذر وكن في غيرها مدغمه أمن بالكبرية المنهرة وسمن